انت ده ايه ده فعلا صح؟ ده انا هو جابها قال لك كوبس تكييف. لا بس هقول لك على حاجه، بس ده لا هو ده عملي اكتر. ما ده انا فاهم، بس كان نفسي بالشكل يبقى احسن، احطه في كفر، احطه في اي حاجه، بس ماشي. طبعا انتوا هتموتوا وتعرفوا السعر السكوتر كام، هقول لكم برضه عشان اللي حصل قفل غير. انا عاجبني الخامه، الخامات حلوه جدا جدا، فبر كويس. اللون بتاعه هو يعتبر اللون ده بيج، يمشي بيج صح ولا بترولي ولا ده منت جرين صح؟ هوريكم بقى عاملين لنسين برنج كده بحاجات كتيره كده. ده المكان اللي بتسند على رجلك، وعشان تشحن بقى بص، تشحن يا باشا من هنا زي فيست الكمبيوتر كده. طب بلال بيقعد قد ايه في الشحن؟ بيمشي 100؟ يمشي 100. خلاص يبقى احنا اتفقنا، عشان برضو احنا ايه بنستقصي الحقيقه، انا مش عارف ايه اللي انا بقوله ده، عشان يبقى بنراعي ربنا. يبقى